السلام عليكم اخواني المشاهدين والمشاهدات. اليوم رانا جبنا لكم نوعيه جديده اللي هي فير اسودي، تعمل عن طريق اليو اس بي. شريناها عبر التواصل الاجتماعي اللي هو الفيسبوك، ورايحين نشوفوا امامكم النوعيه هذه. هاي خوتي هنايا من نوع ايغريك بي 5 كما راكم تشاهدوا هنا. هاي هنا بون، عندنا هنا هذا الشاحن من نوع يو اس بي نورمال عادي. عندنا هنايا ليتات، عندنا زوج، وحده رقيقة وحده زوج كيف كيف. عندنا زوج، عندنا هذه هنا باش نحط فيها الفراسولي، وعندنا هنا هذا ليتان غير باش نجربو به. فوالا، عندنا هاي العملية سهلة خوتي مهلة. تجي هذا تبلاصيه هنا كما راكم تشاهدوا هنا، نبلاصو هنايا. هذه ما تشارجاش خوتي، تعمل ديريكت هكا. نجيبو الشارجور نقومو بديروه وشوف، تقدر تركبها في البيسي بورطاب ولا كيما هنا. ها هكا رانا ركبنا في الشارجور هكا بلي انديكات، مازال ما شعلتش، دوك نفهمكم عليه. جبنا ان اكزومبل باش نسودو نديسيدو. بون، هي تعمل بلي دوغري، تعمل بلي دوغري. هاهما هنا لي دوغري. عندك هنايا كي تكون خضراء من 330 دوغري حتى 350، وعندكم هنا زرقاء من 370 حتى ل 400 دوغري، والحمراء من 430 حتى ل 450، باش هنا نكونوا متفاهمين. دوك هنا باش تبعوني هنا خوتي، هنا هكا. دوك حنايا رانا هنا من 330 حتى 350. كانت حما عاود زرقاء هنايا، هنا من 370 حتى ل 400، وهنا من 430 حتى ل 450. صاي متفاهمين خوتي؟ هاي هنا في الاحمر. داكور. خوتي كيما قلنا لكم، دوك هاو يحمى هنايا باش نجربوه في هذه، اسكو هذا افيكاس ولا ماشي افيكاس، ولا لا رشو خير منه. هنا خلوه يسخن شويه. دوك رانا حنا درناه في الدوغري اللي هو 430 حتى 450. نشوفوا النتيجه اسكو افيكاس ولا لا. بسم الله على بركه الله، نبداو من هذا. فوالا اخوتي، ها في الساع. ليه نجربوه في هذه. بسم الله، نجربوه في هذه اليو اس بي. اليو اس بي هنايا نورمال نحوها بلا رشو. في الساع هذا منك نسيتو. باش نحرق على البلاستيك. اكزومبل نسيو هنا، نسيو هنا.
واحد خيطان اثنين. جينا نزيدو حاجة واحدة أخرى نقلعوها هذا السيركوي الناحية. مبقاش الناحية تعرفوا على خوتي، باش من هذا بلا شوية الناحية مبقاش الناحية. دوك نجرب لي كاو هذا خوتي. هاد لامارك شابة بزاف، يعني واحد يشريها ما يندمش عليها، حاجة شابة. حنا ماشي ندعمو في هذا المنتج، ولا الحقيقة تقال، حاجة ظريفة صغيرة وإفيكاس. مادام يكون دعمونا في لاشان، ديروا لنا جيم لاباج. الله يخليكم، السلام عليكم اخواني.